شلونكم محبين عريص؟ اليوم عندنا vlog جديد، نار وشرار. احبكم موت. اي حبايب، والله لولا دعمكم كان ما اشتريت السياره. اوه، هسه نريد تفاعل قوي، خلينا نشتري بيت. فطورنا اليوم بمكان يجنن، وبعدها نكمل الطريق. لا تروحون بعيد، لان اليوم مليان مفاجآت. تدرون وين رايح اليوم؟ مكان اتحدى اي واحد واصله. متحمس كلش هواي. يلا، وصلنا للجنة مثل ما تشوفون. اوه، ما ادري شو احكي، يمكن ابقى انام هنا اليوم. شوفوا الابقار شلون عايشين، والله العظيم متونسات اكثر مني. لو اني بقرة هنا ولا اعريص بالعراق. نشوي وناكل، والله كريم، الدنيا ما تسوى الواحد يضوج عليها. ريحه الاكل ولا غلطه. شباب، لا تنسون التفاعل اذا تحبون باكر انزل الجزء الثاني من نفس المكان وتدللون. احبكم موت.